السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا هاي لعبة جديدة أو مو جديدة، هيك لعبة حبيتها فقررت إني أنزل عنها. واللعبة تتحدث أو اسمها سلايم رانشر. طبعا هاي لعبة أجنبية وبتتحدث عن بنت بتجمع كل أنواع السلايم بس تنهي خلص، يعني جمع كل شيء تنتهي اللعبة. خلينا نبلش جيم جديد. يلا استنى شوي. يلا نيو جيم، يلا نبلش. Never turn your back on 1000 light years away from Earth on a planet known as the Far Range. Beatrix begins her first day as a slime rancher. إنه هنا بيحكوا عن الشخص هذا إنه هذا أول يوم إله بيجمع السلايم. طب هاي اللعبة شوي صعبة بنقول، مو شوي يعني صعبة. هون فوق على اليمين هاي الهوبت عم بيعلمونا كيف النط والشغلات، تعرفوا يعني الأساسيات. أول شيء وينه؟ استنى، هون لازم هاي نسحب سلايم. هاي سحابي ولا إيش هيك؟ هذا لما السلايم نط صح. خلينا نزيد. لا جيب لي كريستال. واحد. أنا لعبت هاي اللعبة وجربتها، بس كان بدي أتجرب أتعلم عليها. فيلا هون أنا كنت عارفان بأنه في سلايمات. هون في جزر مشان السلايمات هدول طلعوا. هيك بنحطها 3 نزيد بياكلوا. كريستالات هيك كريستال. هدول الكريستالات بنحتاجهم مشان نبيعهم ونجيب منهم المصاري. شفتوا؟ نط فطلع هاي. يلا هون في هيك كتاب غريب هون. بيجي قرينا خلاص. يلا هون هي مدينة غريبة، ما بعرف كيف. هي هون في كمان جزر. في سلايم، أنا ببالي سلايم الناري، أتوقع اسمه سلايم فاير مرة، نسيت اسمه والله، اسمه غريب. هذا اللي اسمه Pogo fruit, the most common fruit found on the range, and some say the most delicious. أنا بقول هاي الفاكهة موجودة فقط بهيك أماكن، وبقول إنه طيبة هاي الفاكهة. شفتوا الجليتش؟ شفتوا؟ هيك الكريستالة دارت حوالين الجهاز. ها شوي. هون في جزر. ايوه حلو. يلا هون لازم نحطهم بالقفص طبعا. نحطهم. يلا خلينا نجرب. صح في مهمة هون. هاي هون في مهمة. طلعوا هدول الكريستالات. ليه؟ الذهبية لازم نجيبها. هاي التطويرة من هون طور طلعوا. هون هيك لازم نجمع 1795. ليه البخل؟
لا 1775 يا مين. ايش هذا النصب؟ ما عنده انرجي ليك ما بيرقد فسامحوني. تا محتاجكم هون. طبعا سألتوني إذا الجرافيكس مو كويس، لأن أنا مالي كويس بالمونتاج، بس شوي هيك يعني ها بنقوله مو كويس. لا مو كويس شوي. يلا شو ذا؟ هذا عرفت، هذا من طعمية طلعوا من طعمية بيكبر. اوح لسه يلا استغفر الله. مرة تكبر مرة نغلق. يلا يا شباب باقي له شوي صغيرة وبهذا بيموت بينفجر. يس هي يا شباب مشان اقولكم هي بتحطها في على البيت. يس سنة كبه يس. والله هذا متحمس له اكتر شي هذا الحيوان البلوك سلايم. يلا ايش هي؟ اوه يا شباب فتحنا مدينة. يلا ضربني ضرب اعطاني شلوتي. استغفر الله يا اخي كيف هذول كيف؟ يلا ايش هذا؟ اوح يا بلوك سلايم. انا اكثر شيء بحتاجه البلوك سلايم لانه البلوك سلايم الكريستالة تبعته خرافية. لا كالعادة واو. اوه ايش يا رب ما اجيبه. قله
خد سلوكد مقفول، لازم بدنا مفتاح. طلعوا يا شباب، انا وراء. هلا يا رب. هون انهينا الفيديو. طبعا لا تنسوا تشتركوا بالقناة، تحطوا اللايك وتفعيل الجرس، شير، وتبعتوه لأصحابكم. يلا مع السلامة، مشاهدة ممتعة.